أهلا وسهلا فيكن ببزركان التوفير. مثل ما بتعرفوا عنا دايماً أفضل الأصناف وبأرخص الأسعار، واليوم عاملين عرض مميز على منتجات حدائق شتورة. يا ريت تورجيني البضاعة والأسعار، سمعت أنه عندكن أسعار حلوة. أكيد، شوفوا هالأسعار الخيالية. بازيلا 400 جرام بس 65,000. وبازيلا مع جزر 400 جرام كمان 65,000. بازيلا 850 جرام بس 115,000. وبازيلا الجزر 850 جرام بس 125,000. الفاصوليا الحمراء 400 جرام فقط 75,000. والذرة الحلوة 400 جرام ولا أرخص 65,000. منتجات حدائق شتورة دايماً نوعيتها ممتازة. عنا كمان دبس رمان 250 مل 120,000. المتبل 370 جرام بس 150,000. حمص بطحينة 380 جرام بس 70,000. وحمص بطحينة طعمات ولا أطيب بس 80,000. والفول مع حمص حب 400 جرام بس 65,000. عن جد أسعار بتجنن، هيك بنشتري براحتنا. ببزركان التوفير النوعية العالية والسعر الأرخص دايماً عنا. بحب بزركان التوفير لأنه بيفهم لي راسي، خصوصاً وقت فوت على القسم يلي بحبه.